السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين ديالنا ديال اليوتيوب ماط ديستانس. اليوم غنشوفوا الدرس ديال ليميت لا كونتينيتي. قبل ما نشوفوا الدرس غادي نوريكم لو بلون غادي نتبعوه باش نشرح لكم. اول حاجه غنهضروا على لي زوبيراسيون سور لي ليميت. يمشي لا سوم ديال دو ليميت، le produit des deux limites et le quotient des deux limites. On a la continuité en un point, continuité à gauche et à droite d'un point. On va répondre des exemples sous forme d'exercice. Troisième partie, on va jouer les opérations sur les fonctions continues, à savoir la continuité sur l'intervalle, opération sur les fonctions continues, continuité de la composée, la fonction composée, deux fonctions composées qui continuent, par exemple f rang g, u rang v, et enfin la limite de la composée qui va se voir. Quatrième partie, on joue l'image d'un intervalle par une fonction continue. On joue le théorème des valeurs intermédiaires, c'est-à-dire le TVI, on joue le cas général dialogue et les deux corollaires. Et avant de finir, on joue les fonctions composées, fonctions réciproques et les fonctions racines n. On va le cours entre les exercices et préparation. Je vous les exercices pour la préparation de l'EDS, pour la préparation, c'est-à-dire le bac, Inch'Allah. Donc les opérations sur les limites, on a la somme des deux limites. Par exemple, il y a la limite de f qui est plus l'infini. La limite d'une autre fonction liée g plus l'infini. Alors, simplement, limite de f plus g, il y a la somme de les deux limites, il y a plus l'infini plus l'infini, il y a plus l'infini. Il y a هذه اللي تشوفوا هنا. إذا عطاتنا moins l'infini هنا و moins l'infini هنا، donc نزيدو moins l'infini على moins l'infini غادي تعطينا حتى moins l'infini. هذه سهلة. ندوزو لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي هي إلا عندنا f limite de f خرجنا واحد العدد حقيقي a qui appartient à r bien sûr, ou limite de g خرجنا plus l'infini, alors la somme limite de f plus g, donc a plus l'infini, bien sûr plus l'infini. De même, il كانت عندنا f a و g كتمشي لموان l'infini, moins l'infini plus عدد حقيقي حتى هي غتمشي moins l'infini باسكو l'infini كتغلب العدد. بقاتنا لي فورم انديتيرميني، الاشكال غير محدده. دونك الا جمعنا بلوس l'infini مع moins l'infini فهي فورم انديتيرميني. moins l'infini plus l'infini دو ميم حتى هي فورم انديتيرميني. داك الساعات كنمشيو نقلبوا على دي زاستوس. باغ اكزومبل كنعملوا اولا كنقلبوا على المرافق كونجوغي اولا كنقلبوا على دوطر استوس باش نتخلصوا من الاشكال غير محدده. نمشيو دابا لو برودوي ديال دو ليميت. باغ اكزومبل الا عندنا ليميت دو اف كتمشي بلوس لانفيني اي ليميت ديال لا فونكسيون جي كتمشي لا الا كان موجب حنا في هذه الحاله، دونك موجب بلوس لانفيني، دونك limite de le produit f fois g غادي تمشي لنا plus l'infini باسكو عندنا a خديناه بوزيتيف. الا كان a نيجاتيف دونك غتولي لنا لا ليميت ديال لو برودوي f fois g غتولي لنا نيجاتيف فوا plus l'infini غتمشي لنا لموان l'infini حنا في هذا لو كاز. دو ميم دابا غادي نقلبو، الا عندنا الليميت كتمشي ديال f كتمشي لنا موان l'infini و ليميت ديال g عدد موجب بحال الضرب. موجب في السالب كيمشي سالب، سالب في الموجب كيمشي حتى هو السالب. دونك هنا الا كانت عندنا ا بوزيتيف لا ليميت ديال اف هي ا بوزيتيف و ليميت ديال جي موان لانفيني، دونك لو برودوي موان لانفيني. دو ميم ايسي. غنمشيو دابا الا كانت عندنا ليميت دو اف كتمشي للانفيني و حتى ليميت دو جي حتى هي لانفيني. هنا كنردو البال على حساب le signe de l'infini. Il y a plus l'infini fois plus l'infini, c'est plus l'infini, موجب موجب موجب, moins l'infini fois moins l'infini, سالب سالب موجب, donc غتمشي plus l'infini. Il y a le produit ديال plus ou moins l'infini في بعضياتهم غتمشي moins l'infini parce que الموجب في السالب فهو سالب tout simplement.
شكل غير محدد عندنا واحد في لو برودوي هو 0 في الانفيني. اتونسيون 0 في الانفيني سي اون فورم انديتيرميني. باش نتخلصوا منها بيان سور كيف قلت في السؤال اللي قبل اولا في ليطاب اللي قبل ديال لا سوم ديال لو ليميت كنخدموا دي زاستوس. باغ اكزومبل كنعملوا اولا كنضربوا في لو كونجوغي ولا كنلقاو دوطر استوس باش pour éviter la forme indéterminée. فوالا كيف شرحت لكم راه هي هذه الضرب ديال لي زانفيني على حسب لي سين. وهنايا لا سول فورم انديتيرميني هي 0 في الانفيني كيل كو سوا لو سين ديال الانفيني. نكملوا هذه هنا حتى ليميت ديال اف فوا جي حتى هي كتمشي للانفيني. اتونسيون او سين الا كانت هنا الانفيني والانفيني عندهم نفس الاشاره فهي بلس الانفيني. الانفيني عندهم اشارتين مختلفتين هنا تكون موان الانفيني. دوزو لا troisième partie اللي هي لو رابور او لو كوسيون ديال دو ليميت. الى عندنا ليميت باغ اكزومبل ديال اف هي ا والليميت ديال جي هي 0. هنا عندنا دو كا. الا كان ا باغ اكزومبل بوزيتيف حتى الزيرو خصنا نعرفوه اش من زيرو هو الزيرو بلس ولا زيرو موان. الا كان عندنا زيرو بلس فهو شنو هي الليميت ديال اف سور جي غتمشي لنا هي ا سور 0 بلس. الا كان ا بوزيتيف في هذه الحاله ديالنا هي كتمشي بلس لانفيني. سي ا اي نيجاتيف غيولي النيجاتيف على 0 بلس هي موان لانفيني. داكوغ نمشيو لحاجه اخرى. الا كانت عندنا الليميت ديال اف ا est égal à a والليميت ديال جي هاد المره est égal à l'infini quel que soit le signe de l'infini. Donc on aura la limite de le quotient f sur g عدد a اللي هو fini sur l'infini. ديما a sur l'infini quelque chose fini على شي حاجه infini كتمشي للزيرو. بحال جيتي واحد حاجه صغيره قسمتيها على بزاف الحوايج على اون انفينيتي دو بارتي كتمشي للزيرو. ديما هادي كتمشي للزيرو. داكوغ فهاد الحاله هادي الحاله ديال لو كوسيون عندنا دو فورم انديتيرميني. لي دو فورم انديتيرميني هي الزيرو على الزيرو اللي هو هاد الحاله هادي اولا الانفيني على الانفيني. ردوا البال حتى هادو الا بغينا نتخلصوا منهم كيف قلنا قبل خصنا نلقاو دي زاستوس باش نتخلصوا منهم. دونك جوسكا ماتنون شفنا 4 ديال لي فورم انديتيرميني. شفنا اون فورم انديتيرميني في لا سوم اللي هي بلس لانفيني نزيدو عليها موان لانفيني فورم انديتيرميني. وشفنا اون اوتر فورم انديتيرميني في الضرب اللي هي 0 في الانفيني. وشفنا لي دو زوتر في لو كوسيون 0 على 0 والانفيني على الانفيني. دونك شفنا 4 ديال لي فورم انديتيرميني. دونك جوسكا ماتنون شفنا لا سوم ديال دو ليميت شفنا لو برودوي ديال دو ليميت شفنا لو كوسيون او لو رابور ديال دو ليميت. نمروا دابا للجزء الثاني ديال الدرس اللي هي لا كونتينيتي دون فونكسيون اون ان بوين. غادي نشوفوا لا كونتينيتي اون ان بوين نشوفوا على ادغوات نشوفوا اغوش. شوفوا معايا هنايا تو سامبلومون هاد لا كورب هادي كتبين لينا بلي عندنا الداله هنا شوف الى كونتيني اون ان بوين. هاد لو بوين لابسيس ديالو هو اكس 0. هذا لو بوين خذوا معايا هاد لو بوين هذا خذوا معايا هاد لو بوين ا. كي داير هاد لو بوين ا شنو هما لي كوردوني ديالو هو اكس 0 لابسيس ديالو. شنو هو لوردوني هو اف دو اكس 0. داكوغ كيفاش دايره لا فونكسيون elle est continue. On peut dessiner la courbe sans lever le stylo sans soulever le stylo. D'accord. هاي نقدروا ندوزوها طاك فوالا. بالعكس هنايا الا خدينا هاد لو بوين حتى هو اللي عنده احداثيات ديالو اولا لي كوردوني x 0 f دو x 0 اللي هو هنا باغ اكزومبل هذا هو لو بوين بي. شوف باش نرسمو هنا هزينا لو ستيلو شوف ولات عندنا اون ديسكونتينيتي هنايا كنقولوا بلي لا فونكسيون elle n'est pas continue. في لي ماتيماتيك كيفاش كنبينو هنا f كونتينيو كنقولوا f est continue en x0 si et seulement si limite lorsque x tend vers x0 ديال f de x خصها تخرج لنا هذه خصها تخرج لنا l'image de x0 par la fonction f. donc خصها تخرج لنا f de
x0. إلا ما خرجتنا f de x0 كنقولوا بلي لا فونكسيون elle est discontinue. هنا فورسيمون إلا حسبنا لا ليميت ديال f en x0 غتخرج لنا ماشي هي f de x0 parce qu'elle est discontinue. D'accord. دابا نشوفوا à droite et à gauche. Mathématiquement كنقولوا f est continue en x0 à droite. C'est équivalent l'h limite lorsque x tend vers x0. نزيد واحد لا كونديسيون هي x كبر قطعا من x0 ديال f de x est égal à f de x0. De même pour à gauche. Quand vous l'oubliez, f est continue en x0 à gauche. C'est équivalent h limite lorsque x tend vers x0. كنديرو بحال هكا سواء x0 صغر قطعا من x0 او لا x0 موان. هنا نقدروا نحيدو هاد السطر ونديرو x0 بلس. داكوغ سي لا ميم شوز ديال h ديال f de x0 حتى هي خصها تخرج لنا هي l'image ديال x0 par la fonction f. كنقولوا بلي f est continue en x0 soit la première définition اللي قلنا هي la limite lorsque x tend vers x0 ديال f de x خصها تخرج لنا هي f de x0. Bien sûr غادي نديرو des exemples pour mieux comprendre la partie ديال الكور حيت الا شفنا des exemples وداك الشيء غادي نفهمو احسن. bien sûr عندنا une autre définition باش تكون عندنا f et continue خصها تكون f continue à la fois à droite et à gauche de x0. علاش à la fois parce que تقدر تكون عندنا f continue à droite de x0 ولكن elle est discontinue à gauche. كنقولوا بلي elle n'est pas continue en x0. علاش؟ حيت اختل واحد لا كونديسيون خصهم يكونوا continue à droite et à gauche. D'accord. Donc c'est ce qu'on a là, c'est équivalent. Comme les équivalences là, c'est ce qu'on a dit la limite lorsque x tend vers x0 à droite ديال f de x c'est ce qu'on va تساوي la limite lorsque x tend vers x0 à gauche ديال f de x. وهاد les deux limites إلا تساويو خصهم يكونوا forcément obligatoirement يكونوا كيساويو f de x0. C'est là qu'on peut dire elle est continue en x0. D'abord, allez nous les exemples, quelques exercices, des petits exemples. Inch'Allah, باش تفهموا أحسن هاد لا بارتي. وصلنا للنهاية ديال هاد الفيديو. نكتفيو إن شاء الله بهذا القدر ونتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي تكون على شكل أمثلة وتمارين ديال هاد لا بروميير بارتي ديال هاد الدرس. إلا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا لايك وسبسكرايب. ولا عندكم ملاحظات خليو لنا دي كومونتير. يلا الفوت نخليكم في امان الله. السلام عليكم.